شمبار أنا متيزر له نبيع تختاتل تنتارك أنا جريمة مهارجة متيزر له نقع عبد حنا تنحبه أمين نقع حنا مصاح زعبالي مصاحهم بتعامل دس دوليو بس عشان ونزل له إيمو الشابة توزني يبغى متنازلني مقابر نعمل مقابر يو هو زيو مقابر زيو ناي أفريقيا جنرال رأس على لا مقابريو إنها رأس على لا مقابرهم أو زي تصريح زلوا مجمع يافتي بشحن شومان تميتنا 9 عامة مرات أب كوينات أب شراب مسرع حقوس تواقي يوم سلنيا خوينا من أزوات عوزي مسيا أو بشحن شومان تميتنا 9 عامة مرات أب زخب عوزي بسميات عتهالي أو قنيم تحرقن عارفهم أنا بزقدام زي مسيهم تقبيرهم مالتي أول زي رأس على لا عوزي مستقر زقدام زيو مجمرة بهوتهم تلو زقدام زي عبي قدام تاريخاوي ما أنا مقابري نودا في تنتموت له أو زقدام زيو كقبر زبلك قال هو مسلز نورتهم سراويتهم حزبوا مسارات عوزي مستقروا تقور اللي دما بلا عليه فتندا أو نجريمة سأجعي بيت كريستيان يزل مقابره كوينة جن السودة كان استياس زي ديو حدا جارس الناي كعنيه أتو داويت جرس جهت بهالو كوبي ناتو كوبي عاوزين دجنا سريحة زوجين هي تكن استيام أنت خير حقوني أو تباهيلو تسرح يزي يلا خزي هنصاري ترسيانو زي ياو تاوت ماريام نيميتاችን ታወትዩ قدم إلى أو نجاريما ناوزبو تاوزي اسموصو تاوت ماريام حزم يوم صنيحهم ساعة حتى يقرأ مسقل صرح لهم تي بيت كريستيان لعلواي تاوت ماريام كاوزي قصيل كلا نشتي بيت كريستيان أوزيو أو أن قولكم صنحو تاوت ماريام حزم نقول سلو صنحو هل تاوت كريستيان نايك أدم نشتي سلو زخانات جن لو متسب نبزح مسكدة جن حنت جاري سنة ويزارو كدان طولو تهلا جاري سنة زخنا ولادي نخا يأي مصيباتكم يايلن كأزي أبزا ميدا زيا تريو الله هنصا حمي مثلا ترسيان صريحا أركبنا هذه ياو أوزيو دك أنسيو زقربالو أتميقن أتيان زقربالو سعمالو مالتيو تلعلواي بيترسيان ندك توعتيو زين دك أنسيو يوزي بيترسيان زي مالتيو ጻድቅ ገሪማ ትሩዳምን ናይ ሙክስና ህይወታውን እንታይ ይመስል አቦና አው ነገሪማ ወለደም ንጉስ መስፊያኖስ ንግስ ፍንጊያ ይባሉ ናይ ሮም ነገስታት እዮም ማለት እዩ እንሳቶም መሃናት እዮም ነይሮም መሃናት ኮይኖም ተነሩ ግን ኣብ ጴጥሮስ ጳውሎስ ኣብ ሮም ዝርከብ ቤተክርስቲያን እናኸዱ ኣብቲ ውሽጢ ቤተክርስቲያን ናይ ስእለ አድህኖ ናይ እመቤታችን ዘሎ ኸይዶም እናተማህፀኑ نالمون نيرام ولد هذنا أنا زحقوس ولد حق زيابير زمال ولد منفس عاوز خنا ولد نولد زخبر هاي ما نتزحلو ولد هذنا نالو أفتسأل عاد هنا نيميتاش النخرون نوعو
يمهصون نيرهم زياويهر نلماني سبنا أمان إخم زبهل لمن سمع زياويهر أبونا إساق تصاني سم توليدهم مالتي إساق اسمهم نايم جمري اسمهم إساق أيو أبرام مستولدو تطميقهم نعسر تخلط عامة يخون مسقورو منفساو تمهرتي مصحف قدس بدن بغيرهم تماهيرهم ومهيرهم ولدهم بدقنا تعويهم سم دماني ناي ولدهم تأزازي ناي بيت كريستيان تأزاز خونو ولد خوينم عاويهم دحار مسعاويو ولدهم كأني تسبح مامي يخون تسبشم قلنا يخون كابز عالم زي مستفليو ألقى وراش كوينم نشوعات عامت ناي ولدهم ألقى وراش كوينم أو نيساق ويكا أقريمة أبرم نشوعات عامت زأكل نقيسهم يوم أبرم مالتي من قصنا تزين تنقصن تلوغن قدمي لهم شمون تقدسان ناوغسوم موصيهم زنورون أو نبنتليون أو نلقانس شمون تيهم أو نبنتليون نايسقا بيتسو كل أيام نعقرفو نايزي عالم زي من قصنت حالا في ماسانا يمو نعا ولدو هديلات تأمن إثيوبيا أخصوم نينا نعا إلهم لإخوم لهم نيرم دحار ليتي مصحف قدس انت ملكوتن تلوغن أبوء النؤ حاو حفتو عدو طريتو هفتو قريفو زمننا مسقلي تسكمه ايو منقص سمايات زورس زبل وانجل مسرخو ግን በበይገረ እየዘኸዶ ናብዞ محاتي زلو ወይሎም ትጭነቁን ተለው ግን ቅዱስ ገብርኤል በደመና ጽዒኑ ሕዳር 17 ናብዚኣ በደመና ጽዒኑ መዓልታውን ቀዳሚያ ሰዓታውን 3 ሰዓት ካብሮም አልዒሎ ብዚኣ አዛዝነና ለቅዱስ ባይታ ናብዚኣ ምጽኢዎ ሕዳር 17 ማለት እዩ በደመና ጽዒኑ ቅዱስ ገብርኤል ምሰምጾም زين إنباتات زياتن كم مسكال تتخيلن زنيوا إنبا ملاأخت تبهال زيا بوزي زنيها إنبا مراق تبهال بوزي زنيها إنبا طافات تبهال بوزي زنيها خاء عد ممهر تبهال كم ملك عقينا تتخيلن زلوا زين 4 إنبا زيا أما أخيلن أزلوا نزا قدم تأتون تلونا زيا انكو عسلام مسأخا إلن إيد نسيئن تقبلون وميزل تقلمني أو نقر ما مالتي تبايتاقون علل ليلو تقبلوا يبل 10 شعات زي أمساعته 10 شعات 10 شمنته 10 شعات 10 معالتين يميتاكين وازي مع حدار صيان سلازغاني ناوخصم كيدهم مسكودو ناوخصم نابية قطين مسكودو نافتم شمنته قدسان قدمي لهم زموصونا آتهم دق عدم يمساتهم ون كاو يموصيهم خبرم يموصيهم كافت فلالي عد خبرم مسموص قنا أتم كيدم تحاويسهم تغانانيهم انكو سلام مساخا انكو سلام صنحهم توهيلم تحانانيقم تغانانيهم سلا خنتات عدم ون تطايقهم مالتيو مستطايقو سلاميو عدنا سلاميو ولد خاخي مسلوم ولد ما عالم زي تفليم يوم يلمم حزازينم بقى أقدفو وتوهلم تنازازيزم كأونه ميتاچن وازيما سلزنارغن ناب ميتاچن نفتت انتوا بيت ክርስቲያን زني هزناي أخصم نا خيدم نفس وازيما خيدم نا أقلقلت خيدم مالتي ودحريو زيو مسكونه ناي ميتاچن حدار صيام بدن بغيرم خويرم ني 10 تخلت عمس زاكل تواته صيون እና ገልገሉ አበክሱም ከምትቀመጡ መጽሐፍ ወገሎም ነይ አው ነገሪማ በደንብ ይናገርዩ አበክሱም ብዙሕ ተአምራት ሰሪሖም እዮም ሕሙማት እናፈወሱ ለምጻማት እናንጽሁ ዕውራት እናብርሁ ሓንካሳት እናርትኡ ብዙሕ ታሪኽ ሰሪሖም እዮም ሰዓቱ ቅዱሳን ድሕሪ 12 ዓመት ምስኮነ ግን ያው ተውዳስ በዚሕዎም ወቃዓት እዮም ዚኣቶም እናተውሃሉ ብዙሕ ሰብ ክሰግደሎምን كبلمس خالجن بأركاوزي كأهنجل سلنا إلهم ناب المدى بيت يوحنس نفتخم زلنا أموس يوم حد عمت على أتقميتهم كابتان ساون ناي صلاة تمشي قد يأذي كونت توم كوينا واشا زي بالله سلزغنت ناوصل لدا صغيرهم مالتي
ناوصلدا تواتا قدس ميكائيل وينير تو عدوا ختما زني هذي أبن دبا زمارام زبها البوتا أو أنير تواتا قدس ميكائيل أو سلسة عامات فتواشات قميتهم تواتا ميكائيل نا قولوا نعطونو تنورو مسكرم ثلاثة قداسي كم زنا رفت بيت كريستيان تنايت جوز بيت كريستيان عند قدس ميكائيل كيدون نظام سمون نظام ساعة قدسان قداسي نهنا لو ما أنتم ما خرس الناس اللي زل الناس حدث سلز قدل الناس زقدس لنا حدث كابا خاتكم بطاطا إيلو تجوز ناي قدس ميكائيل كين تطيقهم أقعد أم قريسهم نيرهم مالتي قرصهم أو نبنت الليون باريخهم مساوهم تحرن الزجاجات تحرن الزجاجات خينام تم شمنته قريسهم أو نجاريما ويكأي ساعة كأنيي ساعة شديدة ساعة سلزنا مرة زمان وقول زمان السجى صم فقط سلزنا مرة عندنا خرسنا خمه الله وقول بمنفس قدس الله تجلس علم صلح لنا أناس تنايت شعات ساعات عصرت حد ساعات صلت هذا هي أزول نمال أو نحمونا أو قفاد أم أمتي مؤنا نوم مالتي ودحريو أم بأر قداسي خافز حقل أنا خيدا قد سيلم مسجازنا قدس ميكائيل كيدم تتحيزم نفتي ترسيان كيدم تقدسون تلو إن بأرن صبوا أبنا قدسون بأرنسهم جارسنا يكونكم اليوم حلفنا نهم يوم أهدو آب قدوس أهدو ولد أهدو أتو منفس قدوس سيلم تقدسوا قداسين تجمرن تلو جن كامريات كل التأمات ويكأخل التكند أنسى في فم العليلة ميزولتي قال لهم أو نجاريما كاو بدن ببزح تأمرات تقليص اللي مفتوش تقداسية هذا نهبر بزي أكمل منفس قدوس أنتم تلو جن بزح تأمرات تقليص اللهم مالتيو بقى عسل زناري لحارزين تقدس نتلو جن تمشون من تقدسان بوليعي قدس الله يساق إلهم حاميمهم بس حامي ومجن ناون بنت اللون زمرك أيو وين بسقع عندنا نقول ممهرنا أخا عبي حلفنا أخا مو هذه زمرك يساقس بوليعو يقدس الله نمنتاي نحنا عدنا قريفنا من قص الناس أكل قريفنا مصينا ولو هذه لا تأمن هجر إثيوبيا هجر تجراي وهرب هذا الساعة أقسم نابز هاي ما نزلوا عدي تصيون زلوا تعدي مصيناس نمنتايكم يزجبر زلوا مسولوهم أرخم يجبرني ساعة تلقون ويلا خير زي ما هم يجبر الله يقدس الله بل يقدس الله هنمحل نخلينا مسولوهم ولا قداسي مست أنا قاقين عولوا طيق أيه لهم قداسي أتو مستوحالي ياو تصدق أما بلس بحال نايدي إقوانه ناي قرا وزمص انجرا باريخم بلعم طعمم انتم تقدسون انتم تقبلون تن سبكرسنا هيومم بزح انجرا خوينو بركيتلم دغنا طعمغون صعدا ነገር ኮይኑ ብዙሕ ኮይኑ ንተታላይ ኣخذ መጽሐፍቶም ቅዱሳን ግን እንካዚ ተማል ኣለዎም ሚሎም هيومم ለሓርን ታይ ነገር ዝይሎም ሳትውን ተገሪሞም ጣዕሙን خالي ነገር ስለዝኾነ ወድሕሪኡ خيدم أو نجاريما أنت أما أخذ الناس بلي إذا قدسني هي بهاللون من تأيو نطلوهم ترك ميلهم ندرجهم ومن سخيلهم أما بالسالساي كم زين دحر كوينه هنفعل على إنا زلنا هايلهم بقطع عم سناجرهم أو نبنتلون ويلا ما ندحر حتياتني أخا بدلني أخا ندحر والكمني نسخاتكم مناتي حتياتي تفعل عليه بحد لا أنورو أنا جن كخاتكم كفلا يا جن كخاتكم كفلا أنت الله جن أسوا قدام يمسكروا لي لم بردقن تولو بيت كريستيان قدس تواتا قدس ميكائيل حدا بيت كريستيان تأمني تؤم تسعري كل يوم دمصنا غدغادنا كرمتي عفوصي ددحريهم تختيلوهم ناب عدوا قص امرحو وريدو مالتي ددحريهم سعيو بيت كريستيان قدس ميكائيل افتح زلو ططويل له تاو زلو امان نوحت امان غني او كسولدا خمس ورده تقلي ينغريو دحارتهم سمون تقدسان غني قرين ددحريهم سعيبهم اب عدوا افتماي صادق نعرف تاوت ويك اما اخل باغري ما زنيه قمنا الى مسلمانوم قيمم لهم مالتي امس قوموا تامامينم سريت توهاهيوم بولو ازي انها تازحكم المقنني ازي اسبلع كلها يشرف كلها ازي ادنها انت مقنني لماريهم مالتي مساري يوم جن كم زي والعلا تامامينم يقرب لنا تاويرنا كاينا حمينا كاينا سولوم جن سريت توهايوم تامامينم كاو بدحر هذي يساق لنا ينصوع كان
ገሪማ ይልናካይና ካብሎም ማዓት ጀሚርና ዘግርም ነገር ስለሰራኻ ድንቅ ነገር ስለሰራኻ ግን ገሪማ ወንተ ዝንሰምየከ ገሪማ ካዝሎም ማዓት ጀሚርና ግን ገሪማ ይልናካይና ኢሎም ከአምላሽ ገሪማ ተባሂሎም ይስሐቅ ነራስ ገሪማ ተባሂሎም ማለት እዩ ገሪማ ተባሂሎም ተአምራት እምንጉን አፈውፂ ስለተዛረበ ኦምጉን አስዋር በርቆ ደድሕሪኦም ስለተከተለ ቤተ ክርስቲያንጉን ደድሕሪኦም ስለተከተለ ሰዓርጉን ከምኡ ማለት እዩ ናይ አክሱም ንጉስ ነገስ መን የምኔው ሃፀይ ገብረ መስቀል የምኔው ሽዑ ማለት እዩ ቅዱስ ያሬድ ጉን ኣብ አክሱም እንሄ ማለት እዩ ምስ ሃፀይ ገብረ መስቀል ሽዑ ወዲያው ሞጽዮም እዮም ናውአተው ካው ዓሰም ዝበሃልቲ ዓሰም እንሄ ረባጉን እንስሳ አይሰትያልን አሽንኳይ ሰብ ክሰትየልስ እንስሳ ጉን አይሰትየልን በጣም ሐሰኻ ነይሮሞ ማለት እዩ በልባርኮ ዘይ ማይዚ ጉኒ ዞም ሐሳኹ ዚኦም ጠፊኦም ጥዑይ ማይ ክኸውን ህይወት ዘለዎ ማይ ክኸውን እንስሳ ክሰትያሉ ሰብ ክሰትየሉ ባርኮ አይንስኹም ዳ ባርኮ አይኮነን ንስኻ ጋሬ ተአምር ንስኻ ባርኮ ኢሎሞም አው ነገሪማንቲ ንማይ እንተዓሰም ከም ዝባርኽዎ ቶም ሐሳኹ ከም ዝጠፍኡ ሃፀይ ገብረ መስቀል ጉኒ ረባ ምስተባረኸ ፈረሶም ከም ዘስተዩ ትገልኒ አው ነገሪማ ይገልጽ ማለት እዩ هذه كابز ساعات زي جميرو اسكابلوم مالتيو نلعلي حدشان حمشتم مئتين عامت زوق صاري كاوزيو تاوت أو نجاريما نوايا قرصات حيزو إسران تشعتن مسكرم نعدوا هاوزي بعجبات هذي كتما يخون قطار يخون أخبيرو ناو دورة من كراس قدس ميكائيل نأتو دورة من كراس زبلوغن تاريخ سلة تصرحو تم قدسان تاريخ سلة تصرحيو دورة من كراس تواهيلو مالتيو هذه ثلاثة قديسنا مهليوت يخون ساعات يخون قداسي يخون بدنبي أقلقلت مستودع ياو ثلاثة معلت خاني نجزانا نملس إذا جبرت أمر توهيلو جوني سكاب سموجون بعال أبونا أو نجاريما بعال إذا جبرت أمرنا توهالي بمصحف يخون بالكاونت يخون بسينادس يخون يفلت يتبعلو زي مالتيو نادور مدران كم يمتعون معز كم يمتعون زمو صلو همزلك زلهو تباليهم قدسهم تباهيلهم دو شعو امانين سعرين بيترسيانين ددحريهم كافصول عند باز مرام عدوا وريدلو كا ያው ናይ ምፍልላይ ሰዓት ስለዝኣኸለ ነና ክፍለ ደብሮም በቲ ዚያር ተዋሃዎም ያው አው ነገሪማ ናብዚኣ ማለት ናብዛ ዝነናላ አው ነጽህማ እንዳባጽህማ አው ነይማ አንታ ንገራዓልታ አው ነገሪማ ኣብዚኣ ስለዝኾነት ኣብታ ዘመን ንሳ ሓምሻይ ክፍለ ዘመን ተወዲኡ ናብ ሻርሻይ ክፍለ ዘመን ተኣቱን ተሎ ከም ዝኾነ እዩ ዝፍለጥ ማለት እዩ ሃፀይ ገብረ መስቀል መበል ሳልሳይ ዓመቶም مع مبل ساسع عمت نقصن نقوم مالتي حصي جرى مسكالس عم مبل ساسع عموته يانا في أزمة صلاة مالتي وزي أفتن نصيه تأمن قن كورنا قصة لزلي في اللطي مالتي أو زي جن أو نجاري ما قن مجابيت عصرت شوعته من العراي حزام كل تمنو كسات أريت حزام ناب تحت بتحتي بيت خرسيان مبرع قص الله مالتيو براتب باقاني ما تهالي زفلت نأوري لهم بمجابيت عصرت شوعته صرنا يزور يوم بحدا معلتي بحدا معل صرنا يزور أنت اللو تليمه من الزن تخرج أنت اللو بدحريهم بقولي صنح بوتي نزن قطعم تملوه أنت اللو جون بقولي صنح ما يسمى من الزن تخرج أنت اللو جون لملي صنح ومن عليه عبيو لملمو وليدو شويتو دريقو بتعله نص مالتيو تعاصيدو أفزمان جاعة وهيلم بسلسة عريا ديبم تأخلينا بتحتو وريدو يتبقوق أفزمان جاعة غريو بتعله نصو نمسوا خون كيلو مالتيو أو لعوين تهيلم عبيم رقيدو تغريسو فالليس أمن فهمي وينقون تخيلهم عبيم أفريم نزابيب كم دار صلم تقلمني أو نجاريما قلت أن إيه مالتيو بتعله نسو نساركي وين شعتوك أنا 10 ساعات قدس أنت اللو قل نساركي توم شو أنت قدسان كفل دورم قدس جبريل بدمنا كم زم صام نوزيو
مسؤوم كم زقدسوا شو معلتي تقلب دم بجيرو يقلص إيه مالتيو زين تقدس أنت لو جنوب زياهر كاف سمايات وردو مس إلف عيلافات ملائكة مس قدس قرصان نجل مريم مسن داويت مسن إزرا بمسنقن بعلتان بخامي كم زغاني وردو مسواعتهم كم زوار خلهم كم زقدسهم قال شدان بتعله نصو دبرخا كم دبر سينا كم دبر يروساليم كم تسأل كله مكان قاريانيو كم تطمق كله يوردانس كم تولد كله بيتلهم يهون الكا إلو قال شدان نعبنا أو نجرما بمجابيت عصرت شوعته هيبوهم يومالتي زيك قال شدان هيبو شعوغني بإيد قدس جبريل سواء سهلن كم زهاوم نوايا قدسات نبنا أو نجرما كم زهاوم ينجريو ياو كافتي زلوا سواء سهلن قن هذه للعلي حدش عن حمشت مئتين عامس زوق صار كون لعل زوق صار نوايا قدسات ناي أو نجرما بنا تقوم لهم نور نوايا قدسات أفز قدام زي يركو مالتي بيت خرسيان كاس عامي مصحف كا زنبابه زترغومه نوايا قدسات ذهبه عبي يخون اشتي يخون نغوس يخون باباس يخون مسفن يخون مؤمن تراسب يخون نخل يبب درجو بتعلته زي غني نطمي زبلعه نعرق زلبسه صوا ما يقررغون زستي ناله بب درجو كاب 15 تولد جميرو اسكاب 38 اسكاب كاون لعلي تولدي افتقلهم ملو اب ومجابيتن عسنن يركب زقال كدانو زي مالتي كاو صلبو له 10 شعاتو غنمت ابزات ريوا لهم بيت مسقل تباهيلا تي صواع ذا انبازيا اب انت صحفون تلو برانا فيقوم قلم بصيصوم ساناديوم تصحفون تلو 4 وانجل وانجل ماتيوس وديهم وانجل مارقس وديهم وانجل لوقاس وديهم وانجل يوحنس مبرع وانجل زركب عسرا معرف ويك عسران حدن وهو سنوات جيسيس مريم مغدلاوي زبل توصن تلو ታጻሐይ ክትጠልቅ ኢላ ማለት እዩ ክትዓርም መስበለት ተይፈጽም ከዳ አና ወይ ክትኸዲ ሰዓት ዝፈጽም ቁምለይ ኢሎም ጠጠው ኢሎም መስጸለይ ግን ወተመይጠት መንገ መጠና አሰርቱ ማዕርጋት ንድሕሪት ከም ተስሒባ ደው ከም ዝበለተሎም መጽሐፈ ገሎም ይነግረና ማለት እዩ ብድሕሪ መስፈጸሙ ግን አነ ፈጽመነኹ ንስኹ ግን ግብር ክፈጽም ኢሎም መስፈቀድላ ንሳ ዓሪባ ንሰውን ታመጽሐፎም 4 ወንጀል ከነሱሉ ከነሕብሩ ከነቀለሙ በደንብ ገረም ጽሒፎም ያው በመወዳታ 50 ክፍለ ዘመን ተጻፈ ናይ መጀመሪያ ግዕዝ በኢትዮጵያ ከይኮነስ በዓለም ደረጃ ዕድመ ዘሎ ናይ መጀመሪያ ግዕዝ 4 ወንጀል ጽሐፍዎ በኢዶም ከም ተጻፈት ተመስከረሉ ኣብዚ ገዳም ዝዩ ይርከብ ማለት እዩ ትጽሕፉሉ ኖሩ ሻምበቆ ግን ሽዑና ባይታ ምስሸንደውዎ ሲደረቅ ዝነበረ በቂሉ ለምሊሙ ክንድቁ መሰብ ኮይኑ ያው ተሻምበቆ ግን ኣብዚ ገዳም ዝዩ ተዘሪኡ afti አጸድ ቤተ ክርስቲያናት ይርከበሎ ማለት እዩ ነትምርት ክኸውን ግን ሽዑ መዓልቲ ምራቆም እንትፍ ዝበልዎ ጽቅ ወይ ከዓ ዝበልዎ ኣብ ኮውሒ ናቃዓ የውሉ ሐመድ የውሉ ሰዓር የውሉ ብፀሓይ እንትኾን ተሎ በቃ ፀሓይ ትኾሕን ትረስን እንተሎ ከ5 ፈረቃን እስካብ 8 እስካብ 9 ሰዓት ዘሎ ይወጽእ ይነብዕ ትኾሕ ማለት እዩ ደመና ዛሕሊ ዝናም ትኾን ተሎ ደማ በክረምቲ አይወጽእ ማይ መቸም ብዛሕሊ ዝወጽእ ነይሩ ካብ መንጭ ሰሑ ዘለዎ ዝወጽእ ነይሩ እዚ ግን ትምርት ክኸውን ግን ካብ ኮውሒ እሞ ብፀሓይ እዚዩ ንብዙሕ عينتم زي حمامو نافوسه يركب حنتي كاو تفوسا نقص زوريتو عينن حالان يروان مهمر قبر سلاسي زبهالنا يزقدام حلاف زنورو لقيمهم آريم قويهم من تعين بزح نويا قدسات نزقدام زي كم زبركتها مالتي بزح قصر زي بزح نبرت بصواء ديو بمسكال ديو بصحل ديو بصنها ديو
بنفر مفسد ديو بداويتات ديو بجماج ديو بمسور ديو بزح نويا قدسات سمن زلوا صحف ناتن سم زلوا أبز قدام يركب مالتيو هزقوني نارحنا يزرك كأوصيلو خاوجنوت كأسنة سلزركب سنة خأنا يأي عبي بعلي سنة ياو وملؤ ختم عدوى خون كبابيو كابو زحات كام مغالي خاب شريعة خاب عدغرات وزاتي خاب ديساغون موصي زخورلو عبي بعل سنة يو مالتيو أبونا أو نجاريما كمني أونا أرجاوي كمني إلياس كمني هينوك تصورهم كمهانونغون مسوارهم في قدام يركبيو دجنات قالونغون بدن بغير إذا راه مالتيو كذي من خاب هزم الله عند حريت هذا علم زيو يا أهلك أيو صور كون كه نبريها ملأك متى يدنقص كان يرهب كان هزقن كصوريها خند خاجن حدو كلكا زم حدر نتقدام تمبوتات زم حدر تقد فيها إلى مم بدي حريق خند أمجن أبا ساميل خوينم أبمنيت نايزوم أبوتات تقدام معرس كابش دشت شحذ أخلو منكوسات نيروم يزول تقلم أون أبا ساميل جن أبمنيت خوينم مجابي أبا بيدرس زي أتوم حدا مجابي توم حدا الشجبز خوينم مسؤم سبا ساميل خوينم زم حضركم نورو في مصحفه قال لهم ينقرنا أيو سنة 10 شوعات تصوروا له عبي بعال يبحال مالتي عبي بعال تهزوجن خمت حدار يعني قبجاز قبارة خمت خاليات عبيات قرصيانات تهزوجن شعو زدقصوا له تمأمن مالتيو تقدرون بدن بغير يدقص يشعو قاش يقبليو شعو بدن بينا نخورة مالتيو سنة مقابيت ذا قبل تأمر مسكرة زيو بدم قات خبر مالتي أنا قدمتنا خزلنا صعفتي قدمتنا اللي خوزي من لاش دك أنا سيء حلف أنزل ساعة سانا تخدي أخي نحن أنا أخنديونا في تقدم نسخة أو خصنا حنا تقرصات أفتي قدام يوم زنيو كهاتي جار مسكال ويكأخا أو نجاريما نوزوات عزيز مصيوم هاتي جار مسكال قرق يرم سرحوت في درسيان كأو يوميرو زنوجوسو نجستات زنوجوسو مسافنتن أباساتن حفاتم جرت سنين زهون وياكر ساتنا على إيزركب ياونا وينا نخزل لنا نسخي عزقي مسطن حنا أخي زمدك تعطي يقول مسانا أنا أخذ يوم وندلات إن صل هذه بالكهان قدام تخنت الحكو خوتا تخدين كا يزم الصاء تأخر أطريقة. تشكر كارحي زمعاد زي مزيح. شفاري خام على تيو مو شفارس ناس على يتدارو زبل نهديو. قاط أمر صعي خاي أمبر تخسيان تخنت لها ناس على الدرب بالكاتم ارتمس الجير كا إذا الصعم مون دحراي أو ممهر خوين قالوا يا ضغط بس صرح زلنا يا غزي أخوينن أبونا أو نجريمة صليان أو نسمعتن دقيمن تنولدنا خلاص سأل أدهن هنجبر عينا ذا جزازية سأل أدهن وغيرنا ما يسأله تبع كوها عين هبقى حساب لبن نجيرن بأن أو نجريمة كافزي أخمل لسا مالتي أزياء دنبي سأل أدهن وغيرنا عرينا أزي أنا هنصرح مالتيو كافزين دحار ياو أي حلفان مالتيو كافزي أمن لاش نقدمه وتوعت أي حلف يكان السياقن كافزي من لاش ياو ذي صنحة أين مالتيو كافزي أهونكي نبهي أو نقارما الناس ألخي ونسمعتكي نادقنكي هذه أحسن حنا أخي نحن هنكدينا ياو قال شيلانوس كافتن على يدينا أنا نثتكني عبي قال شيلان زلكن هذا أخوين كي لما نخي سمعوا خيام أصلا حنا أم بعضي تأزلها السمين قص عزنيها عد ممهر يتبهل نايز قدام أبا منيت زنورهم نزوم شدشت شح زي محاضرو أبا منيت
أفت زبان الله جزاتات بطعمي كفيح جزات صريحين يرأو بزح أو خين ميم زم حضر ونيرم مالتي عدم مرتب بحال كاو قصيلو زي أخاني إنبا ملاكتي بحال سجون بزح ناي جزاتات الله في الراس بالعلى زمان ميدا الله تنبا ملاكت مالت بزحات منانيان بزحات هوات زلو ويوم بتقلني أو نجار ما مصحفهم بتعم إيوم بزحات منانيان صورات زلو ويزولم بزي حلف الكعات أنا لا بزيئة إن بعد أفات بحال السجون واشالو كفؤ زمن مصحفتي أو وسيدم كم زحلفوا زقدام زيو قديت قراي محمد مصون تلو أو خمس وصلوا أيو زي كأنا يأي توانجل صحافلو إن بام راعي بحال هذا قدس جبريل كفتاب بيت منقسم توصل من تلو ناوزين أو خصوم ناوزين دبا قري محمود تلو ناو إثيوبيا تهذبي بأجرم ودي أنتلو منهم تلو ناي قديف كانت خيط تلو من تلو قدس جبريل لما أوصيو حزوم من تلو دمنا عنها ترعلو يتنها صعدة دمنا صعينو حزوم من تلو بدحريو نتصحفن تلو خاني الكاون الكاملتي كا تحتين تحرسن تلو نيو كا حريسهم تأخلون هذا وقله كا ودي أفتو أموت يوم كأسل السبع راي وهنتلو وانتلو مالتي تصلي انتلو خاني سواء أن سهل من قدس جبريل انتوا من تلو إذا ما لقز سألو زي مالتي وانت تصحين تقوم وانت تصحفن تلو تصحين دحرت ملسا تطوي لانها وحتى لا أما أصر وصو لورها جنومت وأنا أو نجريما صحيفة وانجل ياو زيا تا سنة عصرت شوعات تصويرهم لازولكم بجزيهر تانسات مصورهم يا زيا تحبين واللهم بوزيا تؤتو مرة درجة اللواء هذا تأمنت خوشت إذ وص بوزيو نزان يرساليم بوزيني بزح هلو زيا مصورهم أي موتون كمن هناك إن إلياس كمن أونا عرقاوي صور يوم أونا قريمة مصورهم زي أيام مالتي وزيو نبرس كفلي بهذا متعزتر وزلهم زيو حتى يقرأ مسقال كم صرح وزي ترسيان زي فتحت هاي بجنب بصفحاتنا قرنا إنا هذا حتى يقرأ مسقال ذهب وم زيوم صنهاتات زيوم بهات أيجار مسقال يوم من نزيئهم مالتي النزيئهم هيك أدم تنتاوم تنايلهم وزيئهم يوم النيو هم هيك أدم يقول فلوس سخنوا زيئتهم يوم مالتيهم النزيء كأقدم ما شيء فانيس زين مرة نهو وقتك أصلي الكاوسيو أتيها ما رحتنا يترسيان كنديل توهيلهم صوّع النزيئتهم كنديل بحاله هيك أدم ما رحت زنورو مالتيهم تزيت بوزيئته تفتل تري ولا همزي خريطة يحاول تقاطله دحار زي بقى نابرها مالتي نبر مالتي كم زينا زيو ناينك زوديتو تعانتو زركو ناينك زوديتو وزين هلو صحف زهاو أنسان خم زهاو أذنقر مالتي زيقون سئل أدهنا نايميتاكنيو ناي رأس السيوم زهاو أسئلهم الإس أسئلهم كم زهوا صحف اللو أيو هذه ميكائيل جبريل كم زيو كوينم نيميتاكن مأخل كوينو الإس صريحهم كم زي جرم ريحهم زيو رأس السيوم زهوا أيو مالتي زيهم كأنا جاي نهز أي جرم مسكر كس ستات يوم زيو نهز أي جار مسكال ببعينتهم كسكس زنيو نزقدام زور كتوه مالتي وزي نهز أي جار مسكال زودي ناير أصم زنارة مالتي زي قني ناير رأس على لا كسكس يو سمكر سنة ولد ميكائيل مزبهالو رأس على لا تقوم نور نايب علام دست كسكس من اتي دون قانون على علين هي تعاطف تقومت إنها مالتي دمر لون السو ناي وعلو ناي قدم توقعهم مالتي زغماجو زيو زوزينه نفس زودي تزهاو غماجي مالتي
زمانواتيوم زيوم قدس أو نبقى دكتور زهوهم صوا ناي كالأت ونيو ناي نفس زوريتو ورق صوا زيوم زم سمح لنا أشتري نيو خلتيهم ناي نفس زوريتيهم مالتي طرفو ناي أو نبقى لس زهوهم زوزين هي قبيع مسكالات نوع قدس زهوهم ناتم يوم مالتي ناي أو نيساق قلنا له زهوهم زوم وزوشت إنه وأنا يأتري وملهم مساعد وزوشت إنه مالتيو صحت قار تسنى إذا هو مساعد اليوم نرأس نسحل ميكائيل اللو نمهر قار زهير يبل نمهر قار يبل بزح سمو اللهم تم مساعد قلنا إنه يعلم سمو اللهم زوم زياتهم كأنا وينجليهم قاليهم قداسي اللو قاليهم وينجليهم أو نبقى زهوهم كالس زهوهم قن كمن أو نيساق كمن خلتها زهوهم اللو يا وزنت مثلا لنا خانة يأي زيو بري خورأيو ورقك أو كوينو بر خورأيو رأس ميكائيل زهو خورأيو زي مالتي نايز قدام مقلقلي برأيو بر خوينو تتري واللهم حلف نالي ورقك مالتي زوم مصحف توزين نوتري ومتلهم كاو قدمت حيزهم توهاو إيام مالي ببعينتهم دوغواديو داوهديو أندمتا زدولا خاية مصحف زقدام زي يركم مصحفتي يلا ثم هيدر زلهم تنطلط إلى منيو ثم هيدر زيولهم كأنا ياي بوزيقون النيو مالتي بوزي النيو زي بمولو مصحفتي إيام مساقل اللو نماشاي تسمى زود النهي أو نقاري ما تقوم لنورو خم حيلا عينة هو زي بعال حرق أو نقاري ما زي صحف هو 4 وانجال قدام عدم رح يوصلوا بعالم درجة بإثيوبيا أنت يكونس بعالم درجة قدام يتواهيلو صحف هو بنا أو نقاري ما صحف هو 4 وانجال كم تعان توزبلنا كأيو ياو بخبري تقمت النهاية بخبرة زقادام زي تتحيز النهاية مالتي نهي حدا شرعن هم مجتمعين عامات زوق صهرة مالتي يزمع حفظيو بتعم إيو حورو قلمو كل عامتات تقصيرن تبقى انت الله بصرو خمس حدش تصحف زمثل ناقص خنا مصحف ايو نهي زي بخبرة تتحيز الله ناي ساويرا زلو زي قدس ياري زوم هرم 4 دق مزامرتون يرم تم حادو زيو ساويرا زبهلو زي نامهر نيرو زيو رئيسو خمز عرفه ياو عصمو قن او ساصن تقميطو خمز اللو زقدامي كاب بحري بكرفا خمز بحاليو زينا يابنا او نقاري ما زيو حقي يعني لنا قالي تسمع لنا سفح زي لامهيرومنا يوم نزنارنا تانحيت زي مسل نيرو أخذكم حفتين زحوين أنا مديا كعادوا توقعيسكم موصيكم ترانسبورتكم موصيكم مسوائي تخفيلكم نفزي تاريخاون عبي قدام بزحق سزحازي موصيكم كمزي كلمات أي أختقور لنا زموصاهم كا بتعامل خابل بينا نمسجن نيابونا أو نقاري ما بركات كازوانكم يفعله ناي أقلقلتكم زمن زياهر وارخلنا زياهر علمي هاوكم زياهر أبونا نرسكم صلان أقولكم جامع خينا محلونا زياهر آمين شوبونا نزنارنا تانحيت قالوا تسمع لنا أنا أو نقاري ما تمرتي سبح زالة كم جمرتاس كعم ترشا سح زالة تمرت ميرومنا يوم عدما نتعناني هاولنا قالوا تسمع لنا زهوركم تهاتلتنا نزنارنا تانحيت زي مسل نيرو بخالي مدى سكعن رخا سلام